السلام عليكم والصلاة والسلام على رسول الله. رجعنا لكم اخوان فيديو جديد مع حمزة معلوماتي. إلى أول مرة كتشاهدنا كنتمنى تعمل j'aime وتشارك في القناة وتفعل الجرس باش يوصلك أي جديد. نتمنى الإخوان تفاعلوا معنا، هضرنا عليكم شوية الصندالة إخوان اللي مشية في هذا الوقت. هاد الصندالة إخوان راه سميتها الزوايا، فيها الزوايا اللي تتبارك عليها الإخوان. هذا الثمن ديالها 7 دراهم 8 دراهم في 4. الناس الإخوان تندير الناس دائما اللي باغا تفرج ترزق على الله. غنخليكم الإخوان النمرة ديال السيد مولاها، هادي ساحة النصر درب عمر الإخوان، هذا هو المكان ديالها فين كيكون ال dépôt ساحة النصر الإخوان en face مع زنقة ديال الشينوا. كاين هاد السيد هذا طاهر وموسى إخوان، عندهم الصندالة وعندهم صندالات أخرين. الناس اللي بغات تحرك ابتداء من 7 دراهم الإخوان، 7 دراهم 10 دراهم 18 درهم. السلعة عندهم اللهم بارك نقية. الناس اللي بغات تحرك الإخوان راه كاين ما يدار. غادي نخليكم النمرة ديال مولاها الإخوان، راه ماشية تبارك الله. الناس تاخد في السلعة الإخوان وكي يصيفطوا لجميع المدن عبر الكاميو طبعا ولا الكار. الناس الكازا يقدروا يلتحقوا بهم. هادي السلعة الإخوان هذا من 24 حتى 29 كتجي colis بحال هكا فيها 60 pièce، كي بغيتي تجي colis 120 pièce. هما الإخوان راه السلعة هادي ان شاء الله ما دارت في هاد الوقيته. الناس اللي بغات تحرك راه كاين ما يدار. غادي نخليكم النمرة ديالنا والله ييسر الجميع. غنشوفو الإخوان هاد السيد دابا عاوتاني، الناس اللي كتقلب على الكاسكيط تاني في هاد الوقيته ديالها. هاد السيد الإخوان راه عندو الكاسكيط، عندو les caleçons، عندو كاسكيط ابتداء من 6 دراهم الإخوان، و les caleçons ديال العيالات، les caleçons ديال الرجال، التقشيرة، الفوطة. الصراحة الإخوان المحل هذا راه بحر اللهم بارك. الناس اللي بغات تقلب على راسها الإخوان بحال هادي ها هي كيبيعها ب6 دراهم، 6 دراهم ونص، 6 دراهم الإخوان هاد ال pièce هادي اللهم بارك. الناس اللي بغات تدبر على راسها الإخوان هادي راه غتبيعها ب15 درهم 13 درهم طايرة. الناس اللي بغات تحرك ان شاء الله تعالى الحركة بركة كما كنقولوا ديما. و les caleçons الاخوان ابتداء هما من 6 دراهم، كل موديل على حساب كتزاد ال qualité كيتزاد من 5 ونص. هادو الاخوان 6 دراهم غتبيعهم ب 10 دراهم ان شاء الله طايرين. عنده slip صمطة، عنده الفوطات، عنده اللهم بارك محل كبير اللهم بارك. نخلي لكم تاهما النمر ديالهم هنا ان شاء الله وتواصلوا معاهم الاخوان والله يسخر الامور للجميع. الناس تحرك الاخوان راه ب 500 درهم 300 درهم 600 درهم 1000 درهم داكشي اللي عندك حركيه وفلوس تجبد لك فلوس ان شاء الله. ب 7 دراهم 8 كتكبر ال projet. هانتوما الاخوان les caleçons ديال العيالات بجميع الموديلات وجميع ال qualité حتى هما كيديروا الاخوان 6 دراهم والفوق. سليبات سموطة عاوتاني من 7 دراهم والفوق على حساب ال qualité الاخوان. الناس اللي بغات تدبر على راسها les soutiens ديال العيالات الفوطات. صراحة المحل الاخوان كنصح كاع الناس اللي بغات تدبر على راسها عندها budget قليل. الكاسكيطات الاخوان راه كيتمشاو الوقيته ديالهم دابا. الناس اللي كتقلب على الكالسوات الفوطات. المهم الاخوان غادي تدخل غادي تلقى السلعة ديالك ان شاء الله. هاد الاخ هذا 14 درهم الاخوان اللي كاين في كراج هلال en face مع فندق البشير. الناس اللي تعرفوا كازا والناس اللي واخا جيتي من ورا كازا هادي 13 الصديق ياك تسول على فندق البشير ولا غادي تتصل بيه، راه ارسال لجميع المدن ان شاء الله. غادي يتواصل معكم الاخوان. الاخ راه عمرها الصراحة معاملة زوينة، السلعة عنده كامل ديال الوقت ماشي اللهم بارك. هاد les bérets ديال العيالات هما دابا راه ماشيين tendance. ال béret ديال الدراري، الفوطه هادي، والناس تحرك في الحركة بركة. الفوطات جميع انواع الفوطات الاخوان، التقشيره، les caleçons، الفوطه بجميع الانواع ديالها وجميع الاحجام ديالها. صراحة الإخوان الناس اللي غتجي هنايا راه غادي تدخل أثمنة غادي تلقى مناسبة، الناس اللي غادي تحير السلعة اللي باغي تاخد. الصراحة ضروري ما تشري غرض لأن الصراحة السلعة ديالو راه كاملة دابا داخل ديال الصيف. الإخوان من هنا والبياسات من هنا وغادي تخير غرض. والله يسخر الجميع الاخوان. غادي نخلي لكم ارقام ديال البيع والشرايه. الفوطات ديال الفراقي. سليعه نقية الاخوان، اللهم بارك، ما غاديش تحشمك مع ال client. هاد الفوطات ديال الفراقي شحال كمان دايرين؟ نزيد ال qualité كما قلت لكم الاخوان. لا تنسى الاعجاب والاشتراك في القناة. ما تنسوناش من الدعم ديالكم. نتلاقاو في فيديو جديد.